جلست في المراية، ما كانت في عنقي حتى شي حاجة من غير هادي. شوفوا لي دابا، يا سلام يا سلام، شي حاجة كتجيك من اليد راجلك هكذا، كيختارها لك هو. وكي شوفوا، عندك هادي، عندك هادي، وعندك هادي. من احسن الهدايا اللي جاوني. الله يفرحك، الله يكبر بك كيف ما كتكبر بيا، والله يخلينا دائما في الطبيعة ديالنا وعلى الفطرة ديالنا، وما نتصنعوش، ما نبينوش العكس اللي كيبينوه بعض الفئة في الانستغرام. شكرا بزاف. بما اننا حياتنا كنبارطاجيوها في الانستغرام وكتفاجئني بهذه الطريقه، ماشي حياتنا fake، ماشي كنعوطوا فيديو كنمثلوا باش تفرحني ولا، حيت vraiment والله الدموع واقفين لي في عيني. ولكن شكرا حيت نتينا في حياتي وباقي الاجمل، كتستاهل مني احسن هديه. شكرا حيت نتينا في حياتي. حبه جنة أنا عشت فيه.